كلود فرانسوا مشهور برضو بكلو، مغني فرنسي من مواليد مصر، من الإسماعيلية. كان والده بيشتغل في قناة السويس. عاش مع أسرته طبعا في مصر، وأمه إيطالية 17 سنة، وبعدين مشيوا بعد حرب 56، رجعوا فرنسا، وبدأ هو يشتغل في بنوك، وبالليل في نايت كلابس، وابتدى يتعرف ان هو مغني كويس، واشتهر قوي قوي، واصبح من اشهر مغنيين فرنسا، وكلنا كنا بنحبه ونحب نسمعه في مصر زمان ولغاية دلوقتي. توفى في حادث غريب قوي في حمام بيته وهو بيغير لمبة ماس كهربائي يعني.